دائما مع طرائف حكيمة مع الدرك الملكي، من الطرائف صراحة كيوقعوا لي بزاف الحوايج وشي حوايج كيبقاو راسخين في الدين ديالي، بالرغم من ان الذاكرة ديالي nulle 0/0، ما كنعقلش مزيان، ولكن شي حوايج كنعقل عليهم وماشي بزاف. واحد المرة وقفوني gendarme في ال péage، السلام عليكم السلام، وانا قبل ما نوصل عند ال gendarme على بالي غادي نوقف، غندير واحد المراقبة خفيفة، كنسمع شي تقرقيب في الكاميو من تحت، وعلى بالي غادي نوقف وغادي نشوف اسمو، على بالي غادي نوقف وغادي نشوف داك التقرقيب من الناس. وصلت عند ال gendarme قال لي زيري لي، ما نزير، دركت عليهم جوج طوموبيلات ديالهم واقفين، دركتهم عليهم حيت وقفت قدامهم، مع دركتهم عليهم مشى هو كيدور بالرموكه، كنجرى طوليه ديك الساعة، مشى كيدور بالرموكه، عارفين دوك الرموكات اللي كنجرو اصلا ما فيهمش الاوراق، راكم عارفين الرموكه ديال ال international كيكونوا الاوراق مضيعين وداك الشيء. مشى كيدور بالرموكه، مشى كيشوف البلاكه، ومن عند الله انا البلاكه عندي ديال، كيشوفوا البلاكه ديال البوليس واش شاعل فيها الضوء، انا البلاكه عندي شاعله. مع قال لي السلام عليكم سلام، قال لي carte grise نشوفها. ذاك النهار عندي carte grise بوحدها اللي كاينه ديال الرموكه، قال لي carte grise الرموكه، قلت له كاينه مرحبا، قلت له كاينين الاوراق مالك صافي ما كاينينش، تخرج العينين بعدا فيا 10 للدز كنتقشرش. عطيت له ال carte grise، مشى جاب دويره بالرموكه باش يشوف carte grise واش ديالها، حيت كنا كنهزو شي مرات cartes grises ماشي ديال الرموكه نفسها. اوكي مشي وانا نفرش واحد الزربيه، وانا ندخل تحت من الكاميون داخل، بقى غير صباطي اللي خارج على برا، بقيت تما كاينه تما غطا، كيقول لي واختي واخرجي حيدي لنا من الطريق، قلت له ياك كدير خدمتك وصافي، حتى انا راه ما كاينش شي بلاصة مامنه، والليل هذا اللي غنوقف فيها ونراقب الكاميو ديالي. عطاوني الضو، شعلوا لي الضو، ضويو معايا، وجاو كيضويو معايا، وجاو كيطلعوا معايا تما من هكا، وقال لي مالك، قلت لهم كتسمع شي تقرقيب نزيد من حداكم ونطيح en panne، لا اللهم حداكم ونجبد l'en panne من حداكم. وعرفتي شحفتهم واش يبداو مساكن وما ظريفين، وانا عاد بنت وزادوا تعاملوا معايا مزيان صراحة، الله يسمح لي سمح لي منهم وصافي. شي مرات ولا كنتعامل شي معاملة معاهم ماشي كتعامل خايب، ولكن كندير شي حوايج ديال مسطين ديال الحماق بالعربية. تمغطت وسط تحت من كاميو وجالسه كنقلب وبشويه عليهم شعل الضو، قلت لهم زيدوا شعلوا الضو مازال تما كاينه من الفوق باش تبان لي مزيان. ولا كيطلبوني كيقول لي عافاك غير حيدي منا، ما بغينا نراقبوا لا ولا حتى حاجة، غير سيري، وما كيطلبوني كيقول لي غير سيري. وتحية كبيرة دائما للدرك الملكي المغربي، كل الحب والتقدير، كنحترمكم كنقدركم كما كتحترمونا وكتقدرونا، بالاخص انا كحكيمه كنشوف منكم كل تقدير وكل احترام، معاملة طيبة وجميلة جدا جدا جدا.